العالم أكثر قبولا قبل لوجود الإخوان على الساحة في مصر الآن. بقول إنه مستوى الكلام الهادئ الحريص جدا إنه يبلغك رسالة كانت أقواها طبعا من ويليام بيرنز اللي هو نائب وزير الخارجية من المستوى الرسمي، إن إحنا مصر مهمة بالنسبة لنا. جون كيري وهو هما الاثنين بيبدأوا في الكلام في الاقتصاد، يعني دايما الكلام مشاكل مصر، مشاكل المرحلة الانتقالية، المسائل المعقدة اقتصاديا، هتعملوا ايه، احنا عايزين نساعد. ولكن احنا طبعا بنفهم الرسالة ديت في اطار خلي بالكم المسألة كلها مش سياسة. احنا خدنا تطمينات او ضمانات من البيت الابيض اعلن قبل هم يجوا من الاخوان حول اتفاقية السلام مع اسرائيل. في كارتر برضو بنقول له يعني ان احنا مش مستعدين ان نشتري او حكايه ان اسرائيل تستخدم الولايات المتحده. الولايات المتحده دوله كبيره وقادره اذا ارادت ان تفعل شيئا ان تفعله. فقال انا مش موافق اول الحكايه دي. كارتر بجعصه كده يعني حط رجل على رجل بطريقتهم يعني، وقال انا مش موافق على الحكايه دي. يعني المهم بقول انا سعيد ان الاداره الامريكيه اعلنت بقبولها لنتيجه الانتخابات، لانهم كانوا قبل كده بيتكلموا مع حماس. لما تمت انتخابات حماس اعلنوا عدم موافقتهم وعدم اعترافهم بحث وادرجوها على قائمه الارهاب. بعد الانتخابات بالنسبه لكم المساله انا سعيد ان هم اعترفوا. هو بيقول يعني ان الاداره الامريكيه كانت عاقله واعترفت بنتيجه الانتخابات. لكن انا عايز اقول ويليام بيرنز بيتكلم بطريقه رسميه شويه، وبيتكلم ان كارتر ان اوباما خد من $1 مليار من الديون، ولكن بشرط انها تستخدم في يعني هو مش هياخد الفلوس لامريكا لكن هياخدها من الحكومه ويسيبها في مصر، بس طبقا لتصوره هو في التدريب وفي اطار مجموعه من يعني وظائف وغيره. مش هيسيبها كده للحكومه المصريه تعمل فيها اللي هي عايزاه. في مساله الخارجيه واخد القرار بانه ندعم مصر لان مصر، ولكن ساعدونا عشان نعرف نساعدكم. طبعا ساعدونا ازاي دي بقى الكلام التفصيلي الكثير، وحريص قوي نقول استفيدوا بس الدقة في الكلام عشان برضو حتى جورنالنا قال كلام ملخبط في موضوع تركيا. استفيدوا من تجربة تركيا مع البنك الدولي. يعني هو بيدفع شوية في اتجاه البنك الدولي. هو ويليام بيرنز كان بيقول احنا ادركنا ان سياساتنا قبل كده كانت خطأ في تقدير الشعوب العربية وشعوب المنطقة اللي جايه تبقى افضل. انا عايز اقول الاطار كله اطار فيه يعني ايه حرص، دقة في الموقف، ونوع من انواع الاريحية النفسية لقبول وجود الاخوان وفوزهم بالانتخاب. ان الاخوان ليسوا دعاة حرب ومش هيحاربوا ومش رايحين يحاربوا الدنيا كلها، هم متأكدين من الحكاية دي. لكن طبعا بيتاجروا بيها في الاول علشان يوصلوا في الاخر لسياق معقول بالنسبة للتعامل مع حكومة مستقبلية يقودها الإخوان. واضح جدا من كلامهم من حيث الشكل أنهم يريدون أن يتعاملوا مع الإخوان في الحكم، ولكن بقى في التفاصيل حرب الشديد وغيره ومسك يعني هو لما يقول أنا رايح الخليج أدفعه يعمل، عايز يقول الخليج في ايدين. لما يقول الديون مش عارف ايه يقول لك الديون في ايدين. لما يقول البنك الدولي مش عارف ايه يبقى البنك الدولي خلي بالكم علشان هو البنك الدولي حضراتكم عارفين طبعا اخواننا محللين الموقف الضغط يبقى ده قيد على القرار المستقبلي اكتر منه على الحكومة الحالية. المقابلات دي يا اخوانا لحظة، المقابلات دي صدر فيها بيانات صحفية رسمية عن الاخوان فلا حديث عنها بعد ذلك. مش عشان انا عرفت معلومتين ثلاثة جداد بقى يبقى فرصة ان انا اقولهم واتكلم بيهم. الله يرضى عليك. هذه لك انت بصفة مكانتك ومقامك عند. اتفضل حاجة. احنا طبعا قبل كل مقابلة بننسق مع المكتب، والمكتب كان له قرار بنص واضح بالنسبة للاتفاقية. ادينا مكتوب لاخوانكم. فاحنا بنتحدث في اطار القرار. مصر بلد كبيرة لها علاقات بدول العالم كله، مؤسسة الدولة المصرية قديمة وموجودة، واتفاقات دولية بصفة عامة لا تغيرها الأحزاب وإنما شعوب هي اللي بتغير. احنا موافقين وحريصين على استمرار هذه الاتفاقيات
ولما بتيجي المسألة عند إسرائيل بنقول أيوة اتفاقية مستمرة، ولكن وبعد لكن. استنى يا محمد. نعم. السماعات شغالة بره؟ ازاي؟ لا اتأكد يا احمد مصطفى. لكن انصدى الصوت معلش انصدى الصوت. دايما انزل بره واسمع بنفسك جاي. ما تعتمدش على حد سمع. طيب يا حبيبي جزاك الله خير.